مرحبا بكم، اهلا وسهلا، ان شاء الله رمضانكم مبروك، صحة شريبتكم. اهلا وسهلا. Donc émission تاع العادة، كيما عملنا émission تاع Stade Tunisien، باش نعملوا émission تاع المكشخة، الترجي الرياضي التونسي. ترجي لمتنا خويا. خويا كلكم كشخين، مرحبا بكم. ديما لمتنا، الحمد لله. سامي مرحبا. وبيك عايشك. عياض اهلا وسهلا. خويا مرحبا بكم الناس الكل. العو ترجي. تصور انت غني عن التعريف. Direct. Bon، انا conducteur، عندنا شوية اسئلة باش نخدموا عليهم، باش ندوروا نعملوا tour de rôle على الناس الكل، باش نحكيو عن l'Espérance، historique، حاجات في التاريخ، الحاضر والمستقبل. Donc تعديو directement اول سؤال الناس الكل. Donc كيفاش بدات قصتنا مع الترجي الرياضي التونسي؟ سامي، نبداو بيك، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا يا خويا، شو نقول لك؟ كيفاش بدات قصتك مع نحاولوا الترجي؟ نحاولوا نلخصوها هي. يعطيني début نتاع قصتك، كيفاش حبيت الترجي، كيفاش دخلت في الكوره، كيفاش؟ واضحة معناتها الحقيقة، معناها عائلة بابا الكل مكشخين، عائلة أمي الكل كلوبيستية، فهمتني؟ خالي حب هكا يدخلني في تابع النادي الافريقي، ما والموش، انا البيدي ما والمنيش. مشيت هزني بابا وقتها، فما طرح نلعبوا finale coupe، هزني خويا طريح سهل هو وقتها déjà، معناها هزني خويا دنيا حمراء وصفراء وقت اللعبة في المنزه، كاو عاد فريس. منزه. روحت بكل احمر واصفر، عينيا كي تشوفها من داخل تلقاهم احمر واصفر. اسلم اسلم. صحيح، وقتها دخل وقتها زي الاولمبيك. عملوا له injection تاع الاحمر والاصفر وقتها. صحيح، وقتها من بعد بابا قال له والله تعرف شنو كي تعمل، تطلع للسماء وتهبط، صحيح. تروح شكون هذا وقت؟ كويس. والله لا نتفكرها الحقيقه، انا واحد من الناس ما نتفكرش. بطولة ما نتصور. سألتش. تروح ما المنزل. سألتش. لا لا لا، coupe في المنزه. باهي. Coupe منزه، اما ما نتفكرش. يعني البداية نتاعك كانت مع اول مشي للاستاد. في العائلة. اول مشي للاستاد. البداية كانت Sûrement روحت رابح. من الاستاد هذاك هو، معناها تصور انت لعبه في المنزه. هذاك هو. قالوا لي يحكي. أيوة. شربت الماء. والله يا خويا صح. الكاس خويا. ترجي. اي خويا فيش فيه. تحسها حاجة باش بنينه. نتروي. يعطيك الصحة على الديكور الحقيقه. شوف. تزيك. اه. شراب تزيك خويا. تحية خويا. فهمتني. الحقيقة ديكور اللهم صل على انا واحد النبي. من الناس خويا، السيد هذاك يرحم والديه، وقف معنا برشا. تحية ليك. نوجه له تحيه، والولاد كل طاهر كيف كيف، يرحم كيف والديهم. مكشخين، كنا مكشخين، راهو نحبوا بعضنا نحن. نحاولوا نخرجوا تصويره مزيانه. مزيانه الحقيقه. اسمع اسمع، نحن المكشخين نرى كنا نقولوا كل واحد يحب جمعيته اكثر من الاخر. صحيح. هذيك عرفت، كنا نحبوا جمعيتنا، انا نحس روحي نحب اكثر منك انت، وانت تحس إيه، هكاك. كل واحد طريقته كيفاش يحبها. اما نحبوا بعضنا، اما نحبوا بعضنا. خويا ربي يستر ان شاء الله. عياض، ايوه، احكي لك كيفاش حبيت المكشخ هاي. انا خويا قصتي ما تبعدش برشا على سامي، انا عائلة الوالدة من منزل بورقيبه، نسلم عليهم الناس الكل، كلوبستيه. كنت صغير، كنت ال vacances نمشي خويا نعدي شطرها غاديكا، donc كلهم كلوبستيه وانا الوحيد l'intrus l'espérantiste. Donc مرة خويا سامي وانا صغير روحت لعزيزي لهنا، خاطر انا جدي يحب l'Espérance، بابا يحب l'Espérance، عائلة والد كلها معناها كشخين. روحت له قلت له اسمع تو غاديك. غنيين عن التعريف. صحيح، الحمد لله. انا نعرف. صحيح، الحمد لله. Donc قلت له خويا جميع كل غادي يحبوا ال Club، انا وحدي الصغير الوحيد فيهم نحب l'Espérance، انا نحب نولي نحب ال Club. الله الله الله. قال لي تدلل، هزني الحجام، فكر حجمت الطاسه قبل، تتفكروها بالله؟ حجم لي الطاسه خويا، قال لي هاو اللي يحب ال Club شنو يصير فيه. نحكي لكم عمري 4 سنين، 5 سنين. Traumatisé. وقتها فهمت. بلا من فهمت وقتها. حياتي وين تمشي، فهمت خويا حياتي وين ماشي خويا. الحمد لله. خويا ربي نعمه نعمه ترجي خويا. الله يرحمه. الحمد وينعمه لله يا خويا، رب. وربي يفضل الناس اللي خلونا نحبوها. ايوا سي عمر. خويا. قول لي كيفاش حبيت مرحبا. المكشخ هاي. نتصور انت تحب تحكي انت تو كالعاده، ماذا بيك نعطيك زوج 3 دقائق تحكي، اما انا مش نعطيك دقيقة واحده. دقيقة واحدة خويا. اسمع، بالنسبة لي أنا ترجي خويا نمط الحياة، معناها راك تعيش بالترجي، معناها تقوم الصباح تحل عينيك ترجي، تربح ولا تخسر، ما تخسرش برشا، bon ديما كالجمعة هذيك تعديها راك فرحان ولا عرفتك ما تغشش، معناها الترجي بالنسبة لي أنا عرفت نمط الحياة، معناها فهمتني، نعيش قلبي معناها عبارة. كيفاش وصلت هبلة. هبلة؟ شنو هبلة. كيفاش، شنو اللي يخليك تحب الترجي؟ والله انا عمتي خويا يذكرها بالخير، نسلم عليها برشا. كلنا نسلم. انا عمتي خويا ترجي، ما عندكش فكره، تدخل دار مميتي تلقى حتى شمع وقران، تلعب contre حفوز راهي ترجي، وتدعي يا بنتي باش تربح. نقول لها لا، تقول لي اسمع، شفت هذيك الغول. اللي حبيتها الغول ملي انا صغير، من وقتها خويا تبغت خويا. زدناها افريقيا احنا من بعد. زدنا افريقيا. زدناها صحيح. أفريقيا. وعندي عموماتي خويا مهبله، وانا راني على فكرة عائلتي معناها جيت مقسم ما بين ستاديستيه ومكشخين. لهنا يقولوا لي ستاد، مشيت للغادي عرفت كملت في الاحمر والاصفر، ولبسوني كل الاحمر والاصفر خويا ملي انا صغير. الحمد لله. فهمتني هكا خويا كوبري يلبسوني الاحمر والاصفر، مشيت الحكاية هكاك. بدات. وبابا يطيش فيا في المنزه خويا في ال gradins، فهمتني، نسلم عليهم برشا خويا. الحمد لله يا ربي. الحمد لله، لا الحمد لله، بالحق الحمد لله. monsieur le conducteur. انا الحقيقة ولد باب جديد، تولدت في باب جديد، معناها الصدف شوف معناها، اما الدار اللي سكنت فيها ما فماش باب جديد، ما ترى تسمعش club، ما تراش احمر وابيض، ترى كان المكشخه، ترى الوالد الله يرحمه وقتها هو اللي حببني في l'Espérance، هو اللي حببني في l'Espérance. حقيقة مراول l'Espérance هكا الصفاير تفكرهم قبل، الصفاير تلقى كبز راسك ولا تحطها في راسك. هذيك هكا. معناها ما عندي كان هذوك في الدار، ترى كي l'Espérance تروح l'Espérance. هو بالضبط تتفكر المنزه راه. هكاك اي. وكل تفكرهم كل هكا كل بيض تضرب طاف. اي. يبيعوا فيهم وقتها، اي يا حسرة. انا كان عندي كدبدوب الاحمر والاصفر هذاك. بابا كنت قبل في المنزل بدا يصفي وينفض والله مع كل بونت ويهزني انا وكدبدوب، فهمتني، ما ننساهمش. انا حاطين وينه ولا ماك تعرف بابا كيفاه، شط ال glace طاح عليه، فهمتني، بوتو غيلان دف برا خويا كمل لنا. هذاك هو الحقيقه، بديت من غادي يوم عمري 5 سنين 6 سنين، donc نهبط حتى نقعد في المادة قدام في الدار الجديد، تلقاني لابس حوايج Espérance في جماعة الديربي، في نهار الماتش اي حاجه، نلقى ديما الوالد معناها قدام التلفزة يتفرج في l'Espérance. بشوية بشوية تغرمت كهو، قعدت كان الوالدة في الدار معناها تحب club، تسلموا عليها، هذيك هي الوحيدة اللي تحب club. سلموا عليها. كالعادة يرحم اللي خلانا. جبت لنا في الرئيس صالح. صحيح، هذيك خويا انا بيدي. ثاني حكينا توا على اعز ذكرى مع الترجي، سؤال صعيب الحقيقة باش نكونوا فاهمين، سؤال صعيب. اعز ذكرى مع الترجي، باش نقول لك اعطيني ذكرى واحدة راه ما تسرحليش، خاطر عندنا ذكريات اما شنو نستغلوا بعضنا، كل واحد كي نعطاه ذكرى الاخر يعطي ذكرى اخرى. واضح. واضح. برا نبداو من هنا، سي عمر ري. والله انا اعز ذكرى بالنسبة لي انا اللي هي confirmée نتاع العوام نتاع الترجي الكل معناها، فهمتني، اللي هي ذكرى نتاع مشينا Coupe du monde des équipes contre سان داونز، بونتو بوشنيبه، اللي انا راني اخر مرة كي حكيت على بوشنيبه راني نحبه، اما راني انا نحب جمعيتي معناها اكثر من، فهمتني، من جوارات، انا راني ما يهمنيش. لا جوارات يمشيو ويجيو. فهمتني، انا راني اسمع، بالنسبة لي انا ترجي راهي حاجة كبيرة برشا، معناها نشوفها حياتي معناها ترجي، فهمتني. النهار هذاك اخويا فرحه ما تتوصفش، معناها نحس confirmينا على العوام اللي لعبناهم الكل. تصورها double. confirmينا على التعب نتاع خالد بن يحيى، على معين شعباني، على اللي جاوا دخلوا رجالات اللي دخلوا الترجي الكل، حمدي المدب، سليم شيبوب، عزيز زهير، تحسوا هذاك الكل عرفت. ال récolte نتاع ال fruit نتاع. مشينا Coupe du monde، تشوف روحك تلعب مع palier معناها نتاع جمعيات كبار كيما ريال وسيتي وتشيلسي، معناها هاكا فهمتني هذيك، فهمتني، باش نمشيو بالرسمي ال trophée déjà اللي جاي، معناها مصلي على النبي، محلاه يا خويا، محلاه كي تشوف جمعيتك راهو غاديك. سامحني هنا double فرحه نتصور. انا فرحه نتاع qualification Coupe du monde clubs والفرحه qualification finale Champions League، معناها déjà اللي تمشي finale Champions League هذيك وقتها. هذاك تو نحكيهم بعض. باهي عياط. والله يا خويا احسن اعز ذكرى. هما برشا ما شاء الله. متسالمين فيها هذيك. انا يمكن باش نبعد شوية على اللي باش l'époque هذه ولا باش نتصور باش تقولوه. انا خويا اول ماتش مشيت له ديربي اللي ربحنا فيه 4-0 كان تفكروا. Trop de 4-0، le derby a perdu son goût. خويا l'ambiance هذيك، وهاني قلت لك صغير واول ماتش تمشي له ورابحين 4-0 ديربي، وماك تعرف معناها puisque تروح تمشي له وجهك مبروك وك الجو هذاك والفرحه اللي فرحوا بها بعد الماتش، تبقى لي خويا من احلى ذكريات مع l'Espérance معناها. تروح الديربي donc 4. تروح الديربي 4-0 بالنسبة لي انا. اي. logique logique. سامي. déjà معناها. صحيح. سامي، انا نتصور انا والله باش نسالك انت spécialement، انا نتخيل تروح حتى الاطراح نتاع الهوند اللي مشيت لهم dernièrement فيهم بجاه ربي. مع بعضنا هذوك. انا نتصور هذوكم فيهم جول. ذكرك الهبله. اقوى طرح تسمى، bon فما اطراح الحقيقة حضرت عليهم، اما برجولية هذاك goût اخر، معناها راهو تلعب وقت نلعبوا finale coupe مع الزمالك وقت Coupe d'Afrique. finale. finale. ذكرها في بالك تونس كاملة. والنملي يعني إيه، انا ورا ال cage راني انا ليه. تونس كاملة نهارتها بالسهر. تونس كاملة ما فيهاش essence. مشينا الحمامات ورجعنا والكرهبة ما فيهاش essence. تذكر باش تاخذ فينا panne. اللي مروح. المشكلة نعطيك حاجة اخرى، اللي اخته ندوجه لها تحية، ما في بالهاش خاطر هازز الكرهبه سارقها ماشيين بها. فضحتوا تفضحوا. انا قلت لك. علمتها ولا او c'est bon وصلت المعلومه. قلت لك نوجه لها تحيه، يرحم والديها. والله. اطلب سماح. يا ودي سرقت الكرهبة خويا، تكلم فيا وينك؟ يعني جيت. ماني بحذاك. جيت ما شادين الخلية وما وين أخويا؟ ولا نقص ولا ليه برجولية هذيك. وانا ربي معها ترجي خويا، وشن ببري قاعد وحدي في الفيراج. فرحه هستيريا والله. donc هنا ça هذيك- prouve que احنا ماناش كان foot، نحكيو hand foot. لا لا لا. volley، فما تصور. جولف، راني معاك والله معاك. بالنسبة لي انا حقيقة اعز ذكرى ليا تقعد Primeiro de Agosto، تروح Primeiro de Agosto ال comeback هذيك، خاطر حقيقة ال score اللي وصلنا له كان 2-0، 2-2 هذاك. ونهارتها صحيح. خلقت جمعية غوله في l'Espérance، نهارتها راهي تخلقت. نهارتها. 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 قبل- confiance اللي صارت مع ال changement تاع جويني كي دخل، ك déviation اللي عملها وكذا. جمهور وقتها الحقيقة نهارتها راهو في استاد انا واحد من فماش واحد ما روحش صوته مش مبحاح. راهو فرحه اللي صارت، الفرحة اللي صارت، mis à part انك وصلت finale Champions League. ما اما تفهم تبكي لا تفهم ما تفهم تتغشش، شيء لا بالرسمي، ما تفهم تغني، شيء. لا تفهم خاطر صارت غلط. تفهمش جريدي تعمل، غلط. ما تفهمش. ما تعرفش est-ce que تخرج متغشش على الجريدي، على ال défenseur ات، على صحيح. الربحه، على أنا ال qualification. خرجت نطلب في السماح من اليعقوبي. ورغم اللي نحن معناها ولا ماتش عملوا اليعقوبي. يا يعقوب. والله. donc حسن. والله حقيقة برشا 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 احداث واحد يتفكرهم، mais حاولنا كي نحكيو على les plus importants. نتعداو troisième question. malheureusement كيما عندنا حاجات الباهيه عندنا حاجات الخايبه. هذا خويا. اخي بذكرى ليك سامي مع الترجي الرياضي التونسي. علاش في الخايخ في الخيوبيه جيت؟ لا انا كنت لاحظ تو بديت بك انت. كنت لاحظ. لا لا لا، بديت بك أي، أي. انت تو. وانا ما نحبش نحكي على الخايب، يعرفني ما نحبش نحكي على السؤال الثالث رجعت ليك دوري العيار. الرابع مش الرابع، هذا نعملوا هكا dispatcher واحد. اي قول لي إيه؟ انا ديما اخي بذكرى متفائل. اخي بذكرى بالنسبة لي انا تروح Champions League، نلعبوا contre الاهلي، عملنا 2-2 غاديكا. ذكرتي انا. فوزي لبنان. ليه ليه. معناها نتصور je confirme الناس الكل تشويو نهار. ليه؟ ماتشنا نتاعنا. ليه؟ الناس الكل يعني. تشوينا. معناها انا واحد من الناس صح. اكبر شوية في التاريخ هذيك. انا بالنسبة لي لا. ميسي عشان تجي اعطيني اكثر حاجه، اما بالنسبة لي انا بالنسبة لي اكبر شوية في التاريخ. راني أنا في ال mi-temps. الأولاني. mi-temps ربح ما ربحت واحد شيء. شيء. صحيح. تقلب معناها- عليك من بعد اللعبة يا على هذيك. فكرة l'équipe هذيك نعم. وقتها راه l'équipe هذيك كنا نجموا نمشيو بها 5 سنين نهزوا في تيترويات راه. bien sûr. بعد نحن هزينا OK، mais كنا نجموا 5 سنين راه نهزوا في Champions League ورا بعض ورا هو تك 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 اللي تك صار الماتش successif هذاك راه. مش اللي صار الماتش نرسوهم هذاك. هكا نبداو معناها. يا ولدي. فرحان انا 3-0 في مخي. شنو نشوفها كان ترى. تطلب مني استاد باش ننظفه؟ قسما بالله ما ننظف ولدي يا ولدي. 2009. شيخ في بالك شيخ. معناتها l'équipe هذيك من 2009، 2009 هزينا Coupe d'Arabe، 2010، 2011، 2012، بعد 2013 هو صارت ال pic معناها بدينا، فهمتني؟ الحمد لله خويا، الحمد لله تعديت خويا، بعد جاب تيترويات، ال expérience الحمد لله. نتاعنا تو في l'Espérance تبنيت من الخسائر هذوك ومن les défaites هذوك والله ومن تعرف المشاكل نحكي لك، هذوك. نحكيو فازة معناتها ريتا par exemple، فما عباد يقول لك لا اخي بحاجة par exemple مثلا الخمسة تروح l'Étoile. des accidents هذوك. des accidents ما عطاوك نافع، خاطر انا وقت اللي خليت خمسة من عند l'Étoile bien sûr. راني من بعد dominé، انا ماكل خمسة saison هذيك هي triplé. أي. Bien sûr. اول ماتش نبيل معلول هذاك. Champions League جات. صحيح، يعني ريت ما نجمش نقول لك راهي هذيك حاجة خايبه. جاتك Champions League historique، اما فما حاجات توجعني اكثر. قلت لك احنا راهو ديما نتخلقوا من الوجيعه راه. جاتك Champions League. نعمل حاجة. جاتك Champions League من عام 94 هزيتها 2011، معناها ما يسالش ناكل خمسة. 2010 خاصة فينا، 2010 خاصة فينا. نحكي لك معناها فما حاجات راه خاطر العباد ساعات ما تفهمهاش، تقول لك تي ليه ولا ما يحبش يقول ليه ليه ليه. بالنسبة لي انا هذيك الدوات. انا 93، 94 direct هزينا Champions League، الحمد لله يا ربي. مجيبه يا خويا، مجيبه مجيبه. يا ربي. هيا تعطينا اخي بذكرى. بديت بهذيك انا شفت. اي فكره. اللي ولدت تسمى خلط عليهم الكل معناها، الحمد لله. الحمد لله يا رب. الحمد لله، ان شاء الله نزيدوا معناها، ان شاء الله سنين confirmé انت معايا. انا واحد من الناس كان ما تفكرش عام ما هزيتش فيه titre، فما عام بركة ظهري ما هزيتش فيه. فما 2008 يظهر لي ولا 2007 وفما 2015. صحيح، احنا ما نتذكروش وقتاش ما هزيناش. عياض، اعطيني انت توا اخي بذكري. والله اخزر هي اخي بذكرى، اما en même temps علمتني ايش معناها l'Espérance وعلمتني برشا حاجات على حب l'Espérance، اللي هي كانت تفكروا ديربي 3-0. وقتها ال Club ربحتنا 3-0، فاتونا في ال championnat، في الاخر هزيناها نحن bien sûr. اما الفازة شنو هي؟ الجمعة هذيك لعبنا بالاحد ديربي، نهار الاربعاء نلعبوا contre الاسماعيلي. كان تفكروا خويا المنزه شتاء، ماشي مخر انا على اساس فارغ ال terrain، واحد قاعد في virage ال Club، virage ال Club معبي بالعباد خويا، وتشوف الجمهور وتشوف الدزين وتشوف كذا، وكيف كيف خلقت لنا جمعية غوله وقتها معناها ال défaite هذيك. donc هذيك اخيب ذكرى، en même temps حاجة محلاها معناها بعد شنو اللي صار. الحمد لله جا الخير. احكي لها عمر ري، اخيب ذكرى عندك. والله بالنسبة لي انا خويا عمناول، انا عمناول خويا. finale Champions League. finale Champions League، بالنسبة لي انا اكثر titre تشويت عليه. انا جاني في نهار en plus spécial شويه، كان عندي فرحه نتاع خويا، معناها هو صاحبي عشيري 26 سنة 10 وخويا، وعرفته هو clubiste وانا مكشخ، معناها ما تفهمش، لا تفرح لا ما تفرحش، معناها عرفتك. نبر عليك بربي نهار. والله لا، اما كي مشيت باش نتصور معاه قال لي شبيكم خاسرين. في الفرح. مرة قلت ما نتصورش، ما نتصورش. يا نبر عليك. شنو نعملوا له خويا؟ لا غالب خويا، لا غالب خويا. ربي يهنيه. فهمتني، ربي يهنيه. ربي يهنيه. عرفت من بعد كي روحت في الكرهبة ما عندكش فيك، نبكي نبكي، نسوق ونبكي قسما بالله، زر لي تعرف دمعه هابطة هكا من عيني. تعرف علاش؟ انا تعبت على العباد، معناها تعبت عام كامل، تعبت على جمهور. تحية Curva Sud، ساعة شراوت Curva Sud كل خويا على راسي وعيني. Curva Sud. نورونا عمناول خويا وديما منورينا. الدخلة اللي صارت عمناول على فلسطين حاجة من وراء العقل، معناها الدخلة هذيك بالنسبة لي انا كانت تتوج بال titre هذاك، معناها كي ما توجتش بال titre هذاك حسيتك اللي قعدت لي في قلبي، معناها فهمتني، ما نكذبش عليك. ان شاء الله السنين نعوضوها. ان شاء الله. ومازال في الدخلات خير، راهو نحن رانا ما نكفوش، راهو من المنزه فهمتني، من المنازه خويا فهمتني، شاده راه معنا. بالنسبه لي انا اخيب ذكرى je rejoins سامي اللي قالها، الحقيقة هذيك اكبر شاويه كليتها في تاريخ Espérance، في تاريخي انا مع Espérance نتبع فيها، معناها اكبر شاويه حتى القهوة ما بنها. اكبر شاويه الحقيقة في الطرح هذاك. donc انت قلت باش نعطي شاويه اخرى انا عشتها، finale 2012 Champions League، زاد هذاك زاد يشوي شوي. الاهلي وغلطتنا احنا وافول وكذا وكان اللي صار في l'aller وال retour في بلادنا finalement. تقعد شوية الاهلي. شفت نحن الحاجه باهيه فينا المكشخين، كل عام حتى كي ناكلوا، نحن نحكي ديما بلغه الكورة معناها كي ناكلوا ضربه نقوموا منها فهمتني، ونقوموا ونعاودوا، وذيك هي ديما كيكه، نحن متفائلين وديما نقولوا العام اللي بعده خير. شفت تو صارت لنا كال pique صغيرة باش نرجع توا معناها نتاع الجمعة ما ربحناش، شفتوا احنا شوي باش نعاودوا نرجعوا، راه ما فماش stop، ما عندناش stop كيف ما قلناها قبل، معناها كيف تطيح نهزوك ونحاربوا عليك ديما تاقف رجال، ما فماش. اللي بعده شباب، احسن ماتش في تاريخ Espérance بالنسبة لك انت؟ احسن ماتش. احسن ماتش مش pas forcément، اجابه واضحه، Primeiro de Agosto. Primeiro de Agosto خويا، الفرحة نتاع Primeiro de Agosto حاجة من وراء القلب. نعاود نحكي لكم ايش صار. نجم نحكي لكم انا شنو صار. مش مكشخ. نجم نحكي لكم. ما يعرفش شنو صار. البونتو الرابع خويا، البونتو الرابع، انا قاعد هكا في راتس في l'enceinte supérieure فوق فهمتني، قاعد هكا كي ماركيت الثالث ما فرحتش من الصدمه، العرس نقعد في العباد نعمل مازال مازال يرحم والديكم مازال. كي ماركيت الرابع خويا حرارة الروح، نقوم ننقز السور اللي ورايا، نلقى روحي نغزر ال parking نتاع راتس باش نطيش روحي، ما صدقش نعمل هكا، ليه ليه ليه؟ من يتفرج. اقسم بالله ما عملية انتحار السيد يحكي على هذا. والله العظيم من حرارة الروح هبلت. اسمعني، والله تعرف الماتش هذاك من بعده كي مشينا finale مروح فوق الكرهبه، صاحبي فهد مروح بي فوق الكرهبه، انا نعيط وحدي. اي لا بالرسمي نهارتها راهو الفرحة اللي الجمهور مكشخ يتفرج تو الكل يتفكر، معناها الفرحة que ce soit في استاد، que ce soit في الديار، que ce soit في القهاوي، راهو ريمونتادا هذيك، خاطر surtout بعد البونتو الثاني nul نتاع هما راهو صحيح. الماتش هذاك. بالنسبة لي نحن كل واحد يعمل في مخه. كل واحد يرى في روحه هو وين وقتها. شفت الماتش هذاك راهو gaz flamme parachute. ما صار ما صار. وقتها انا اكثر انسان بالرسمي الماتش هذاك ما ننساش، ويرحم والديه معين شعباني. مبروك معين شعباني على فكرة على ال championnat اللي هز، اول titre يتهز في العالم كامل، في العالم كامل اول titre يتهز معين شعباني، ان شاء الله مبروك عليه ونحييه اخويا. وعين شعباني شد جويني هكا ورا البنك يحكي معاه، معناتها مركز في الماتش. بالظروف هذيك الكل انا قعدت والله برجولية شابو، حسيت معناها، اسمع، انا راني نحلم بالترجي برشا، شفت كي نرقد نغم l'ambiance زاد راهو في الستاد. نلقى روحي شفت ال score نحلم به، قسما بالله، قسما بالله نحلم بال score قبل ما فهمتني؟ شفت الماتش هذاك، احساسي يقول لي الترجي باش تجيبو تروح، ما عرفتش علاش قعدت ما نجمش نروح، ما نجمش، قاعد هكا concentré مركز. حلمت بها هذيك، الله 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 الله، الترجي تجيبها بحول الله. ديما نحن نجيبوها بحول الله، حول ربي معنا، الحمد لله. الليلة اللي قبل هذيك. ايوه، مرة سميت، اعطيني اعز ماتش ليك. مع ربي الترجي. والله تعرف اعز ماتش؟ زيدني ماتش اخر، خاطر هذا parmi باش يكون. لا تروات لا فيه حتى شيء خويا، فما طرح نلعبوا، لعبناه وقتها لبرا، معين مازال كي جا خويا contre CSS. فادع بالرمضان في وسط الميدان. راد فادع. عمري ما ريت. البدري وقتها. CSS على الرواق. بدري يلعب على droit. هذاك بالنسبة لي انا كره وكنا نجموا نعاودوا نشوفوها راهو مع جعايدي، غير الله غالب. جعايدي ما حبيتوش كورة الحقيقة نتاع ربي. غير الله غالب، ما عندكش شكون يحط. جعايدي بالنسبه لي انا جا عمل volume de jeu كبير برشا في l'Espérance، الكورة ما حبيتوش. اسمع، هو في الكوره في الكورة راهو شفت باش توصل احسن joueur في العالم، par exemple كيما ميسي، نقولوا نحن ميسي نحسه OK ملاعبي برشا، ما حتى واحد ما ينجم يقول ال contraire، اما فما كزهار، حتى كزهار يحبه، فهمت؟ par contre شفت رونالدو neuf، اكثر joueur تخلق في العالم، ما فماش كيف رونالدو neuf، فهمتني؟ رونالدو de Lima. نحكيو على réussite، معناها نحكيو على réussite. اما مش مزهار، عنده ياسر ضرب، فهمت؟ تحس فما des entraîneurs كيف كيف، معناها مزهار مش مزهار، مبخوت ولا مش مبخوت. اي تروح ستيف. رادي عادي ما مشيتش معاه الكورة، ما حبتوش تروح ستيف. هذا retour معناها. ما عاونوش. 16 occasions nettes، 16 occasions nettes على 7 متر نحكيو. اي ضي. باهي خويا، انا احسن ماتش باش نبعد بكم شويه، اذا نعاود نرجع شوية للتاريخ، ماتش الهلال السوداني، الريمونتادا هذيك نتاع معين الشعباني. خويا هذيك زاد من الحاجات اللي ما تنساش في تاريخ l'Espérance. ماتش راهو لهنا في تونس وخاسرين، انا 0-0 l'aller، ما عادش خاسرين زيد قداش، معناها صحيح الناس مقيسه، 5-1 يوفى الماتش. صحيح، وريمونتادا راهو فيسا فيسا صارت، نحكيو على 30 minutes، 40 minutes. معين ماركي، نعرفش. داري زوز هذه. صحيح، نسيت بالضبط، اما هذاك من احسن الماتشوات اللي يقعدوا في تاريخ l'Espérance. باهي، انا بالنسبة لي طرح ما غير جمهور، اعز طرح عندي انا في التاريخ، طرح ماكريني رامو. 94. 94، طرح الديربي. علاش عرفتني؟ والله ملي قلت غير جمهور نقول لك. فما كان هذاك. هذاك سكت قلت. راهو هذاك، انا قلت لك، انا والله نتفكر كيما توا، الوطنية تعدي في الطرح وتعمل في l'effet نتاع البونتو comme si فما جمهور، ويرامو نحي مريول وماشي لل virage، ما في حد، بونتو دقيقة الاخرى، ديربي، البونتو و les circonstances تاع الطرح والجو تاع الطرح، ورغم اللي من غير جمهور، وقتها راهو من اول طرح نلعبوهم ديربي من غير جمهور، معناها احنا في مخاخنا مانيش مستانسين ديربي من غير جمهور وطرح coupe بالرسمي، معناها وقت الطرح بالرسمي كاسح. بلا ما دام جبت الديربي، انا فما ديربي نحب نحكي عليه، ديربي 3 شيء اللي ربحنا فيه، الفرحة هذيك اللي صارت، عندي صاحبي الله يرحمه وينعمه، الهادي حوت، الله يرحمه وينعمه خويا. الله يرحمه. فهمتني؟ نحب نذكره خاطر البارح جاتني souvenir هكا notification، انا وياه فيديو مش عليه كعبه فلام مع بعضنا، نحب نترحم عليه. الله يرحمه، الله يرحمه، جاته رحمه في رمضان نقولوا احنا. الحمد لله ربي. كاو، donc تعديو السؤال الخامس شباب. اي تو باش نجيك لك انت. هو يا خويا. اعطيني تو يا خويا اعز بونتو في التاريخ. احسن بونتو في التاريخ بالنسبة لي انا في تاريخ خالد العياري في المنزه خويا زيزو. الماتش هذاك خويا، انا مشيت للستاد وامي ما حبش تدخلني، قالت لي توا تروح، قلت لها ليه ندخل، دخلت انا ويا للستاد، قعدنا في ال pelouse والعياري خويا شقلبها بونتو، يقول لي شفت ال pelouse الكل طاح في ال fossé. ديما هذيك كل بونتو. كله مشى في ال fossé. صحيح. راني هبلت هبله ما ننساش. اه سي عياض، نتعداو ال question اللي كنت اعطينا اعز بونتو بالنسبة ليك. اعطينا خويا. هما ما شاء الله خويا برشا بونتوات. كالعادة برشا، كل شيء في البرشا احنا راهو. برشا. في خين احنا. اما باش نختار بونتو خاطر ال compétition وقتها وال valeur نتاع البونتو وكل شيء، اللي هو بونتو يانيك، coupe du monde. اوه. مونتيري المكسيك. اوه، المكسيكي خويا، هذاك بونتو من اعز الذكريات اللي تقعد. هز. هز ما كانوا. المكسيك الكل هز. صحيح، من البونتو بيدو، من ال valeur نتاعو، من كل شيء. خويا يانيك بونتو هذا. صحيح، انا خفت من لا تنحي لي بونتو في مخي. هاو سامي باش ينحي، سامي تكلم انت. هو اسمع، ما تنجمش. نحي أنت سامي. برشا راه. زعما. برشا عندنا. لحظة، لحظة، لحظة. احنا ما متوفر شيء راه. خلينا نشوفوا ترى. ستر ما الله. نتصورش، لا ما نتصورش، خاطر انا برجولية اللي عندي في مخي اللي انا معناتها خويا ملاعبي نحبه برشا. اللي هو؟ هشام بوشروان. هاي باهي يا رب مش هاي. هشام بوشروان. اللي باليمين ولا اللي باليسار؟ شربوك من بعيد هذايا. هما زوز راه. اقوى gauche دخل. لا، هي خاطر شاط واحدة باليمين وشاط واحدة باليسار. الله حكيتها. ايش بدلنا فيها سامي خويا، الله يهديك. ما نجموش، نحب نعبروا. امشي امشي. بونتو الاولاني 4 ساعة لعب وقتها finale coupe contre l'Étoile. هما زوز باليمين ولا باليسار؟ قلت لك هذا ال coup franc خويا 4 ساعة لعب شلبخ له قالوا العب centre. نلعب centre. من هذيك. كلمة واحد نعرفوها، نلعب centre. الاولى باليسار. برجولية انا عندي انا هذاك اللاعب هذاك ملا يسار وملا يمين. اقوى gauche دخل. صحيح. برجولية. من اقوى اللي باش ما نظلموش خويا، من اقوى les gauches اللي دخل. اه oui. انا بالنسبة لي اعز بونتو في التاريخ في مخي، bon هو برشا متفاهمين فيه، اما من احسن البونتوات اللي تفرجت فيهم بونتو دريس المحيسي في الديربي. اي 2-0 اي. مش معناها في الديربي ولا حاجة، اما الشربوك فيش بوتو تعطاه. تعنيقه. بالظهر. اي. بالظهر، ما شافش ال cage. بوتو تعنيقه. ما شافش ال cage. عنق البار. شعللها وقتها عايط. برشا. ما شافش ال cage والله. بونتو اخر زاد في نفس الكادر، بونتو 40 passes زاد من اعز. نفس الديربي. نفس الديربي، يعني قلت لك انا في نفس الكادر خاطر نفس اما بونتو تشلبيط هذاك قدام جمهور ال Club، صحيح. حمدي المدب، سليم شيبوب، عزيز زهير ربي يرحمه. L'époque نتاع عزيز زهير doublé ما تنساش معناها، من بعد سليم معناتها اللي قبل ومن بعد كي رجع كيف كيف عطى برشا plus l'Espérance، فهمتني، كل شيء اللي في ال parc الكل وتله والدنيا والعالم الكل معناها، وتيتروات بالجات معناها باش وفر حمدي المدب معناها، من بعد جاي كمل اثنين في l'Espérance. اسمع، انا اي واحد مكشخ نحبه، que ce soit حمدي المدب، que ce soit سليم شيبوب، que ce soit اللي يجي حسين بالخوجه، ما قداش نسمي، فهمت، الكلهم خويا راني نحبهم. سؤال هذايا برجولية نتاع سمير الوافي. لا، انا خويا يغزر ال réponse نتاعي محلاها وما ما يصيرش، عطيني. فما déclaration عملها سليم شيبوب ربي يخلص وحله. ربي يخلص. سي سليم شيبوب ربي يخلص وحله. أي. اي très important. سالوه قالوا له شكون احسن رئيس جمعية في تاريخ l'Espérance؟ تصور سليم شيبوب قال لهم الرئيس اللي شاد الضوء هو احسن رئيس جمعية في تاريخ l'Espérance. حمدي المدب، صالح بن درشنو، اللي شادت. إيه، شد بالنسبة هذاك هو لنا احسن نحن واحد. خويا هو احسن رئيس واحنا اجابه deep. ديما معاه. voilà ديما معاه، ديما معاه. سامي رتب لي ثلاثة. والله شوف، ما لا ترتيب لا حتى شيء معناها. يصير. حتى bon، حتى كيف تحكيو بالترتيب باش نكون كيما قلت انت je rejoins عمر. عمر. تكون نفس الحكاية معناها. اما انا معناتها تمشي صحيح على الحقيقة، تحب l'Espérance راني نحبك وعلى راسي. donc اعطيني توا عايز رئيس جمعية. حمدي توا حمدي المدب خويا، حمدي المدب. انا بيدي باش نمشي في حمدي خاطر هو اللي هزنا ال palier اخر. صحيح. الحقيقة هو اللي هزنا هو اللي développé بيه l'Espérance اكثر، خرجنا بيه visibilité اكثر، دخلنا ال concurrence اكثر مع الاهلي مع جمعيات الكبار في l'Afrique. وان شاء الله نكملوا اللي جاي خير. مازلنا نتحسنوا توا، احنا خرجنا شوية من قدام قدام. ماشيين لتشيلسي، ماشيين ال World Cup. يزي ما ليك هاو اللي بعده احسن entraîneur في تاريخ الترجي الرياضي التونسي. تاريخ الترجي. في تاريخ الترجي الرياضي التونسي. في تاريخ الترجي الرياضي. بالنسبة لي انا. بالنسبة لك انت. خالد بن يحيى اخويا. عاز entraîneur. خالد بن يحيى حضر جمعية باش قال لهم هزوا بها، شد بها برا امشي هز باش تحب انت. OK معين شعباني هز وتيتروات وكل، اما خالد باش يخلينا احنا نسميو. لا، خالد بن يحيى جا معناها حضر équipe معين شعباني باش هزينا بها تيتروات. بالنسبة لك انت donc بالنسبة لي انا خالد بن يحيى. خالد بن يحيى عاز. خويا عاز كريستيان، عاز كريستيان. عاز كريستيان. سامي يا خويا. عاز entraîneur في تاريخ الترجي الرياضي التونسي بالنسبة لك انت. بالنسبة لي انا bon نحكيو côté palmarès معناتها باش ما نبعدوش برشا، نحكيو palmarès يعني نحكي لك راهو Champions League بالنسبة لي، خاطر اي titre اي joueur اي entraîneur بطوله ينجم يهز. معين شعباني doublé معناتها في 6 شهور، donc هذاك اللي نجم نقول لك حقك. هذاك هو بالنسبة لي انا. ايوه. معين راوبي. معين راوبي. معين راوبي. والله انا je rejoins عمر، معناها خالد بن يحيى عايش. خالد بن يحيى خاطر en fait ما عندوش زهر، خاطر خالد بن يحيى يجي يعمل جمعية في l'Espérance ويخلي بصمة لسنين القدام، mais ديما خدمته مش هو اللي فهمت. اللي كملها. اللي كملها. ياخذ صح. صوت. هما كل يعطيهم الصحة وكل. بربي سؤال هنا، ما نجمش يكون un défaut في خالد بن يحيى هذا؟ حسب رايك. défaut كيفاش؟ ما نعرفش، ما يخدم الخدمة اللي لازمها تتخدم وفي الاخر ما يوصلش ما يكملش. تعرفهم. المرة الاولى الثانية صارت مع برشا مرات. اما توا كي نغزروا له توا في الجزائر نتصور il prouve que فما confirmé، هو انا rien à prouver، معناها خالد بن يحيى تاريخ، فهمت وين شد l'Espérance. انا قلت لك ديما. اسمع، انا نحس خالد يحب يخدم في ظروف على ما يحبش الخور نتاع الكره التونسية. صحيح. يحب حاجة نظيفة. نظيف ياسر، وعرفتك يحب يخدم في ظروف هادئة، معناها نقولوا نحن عرفتك كي تبدا فما ما تنجمش. pression و stress. هذاك علاش انا اعز entraîneur عندي هو فوزي بنزرتي. انت هذا. خاطر فوزي بنزرتي ريتك الكلام اللي تحكي فيه انت توا نتاع خالد بن يحيى، ما يحب فوزي بنزرتي تحطه في وسط marché هكا، في وسط عباد داخله مع حيط، يخرج لك جمعية. قاعد مختار تليلي. يخرج لك جمعية. لا لا، مختار تليلي عنده. يخرج لك جمعيه، يخرج لك 14 joueurs يقتل. 14. والديهم، يقتل والديهم. هذاك هو يا اخي ماشي. bon quand même. هذاك هو. لا لا لا. فايده في ال résultat ولا فايده في ال résultat؟ titré بطوله و coupe وكل، ممكن Champions League الحقيقة ما زارتش معاه، ما وصل. تعدي ال question اللي قبل الاخراني اللي قبل بعده هو باش نحكيو شوية على الوضعية الحالية نتاع الترجي الرياضي التونسي. اما قبل هذا حاب نعمل tour de rôle. اعطيني اعز جوارات في تاريخ الترجي الرياضي التونسي في كل poste، gardien، défenseur، milieu، attaquant، تونسي و étranger. عندك الحق في تونسي و étranger، donc en totalité ثمانيه: défenseur، gardien، défenseur و milieu و attaquant. واضح. تبدا معايا انا؟ تحب باش ما شكون تحب قول. مرحبا. يا ربي قول. شكري الواع، ايزي. نتصور هنا confirmé كنا شكري الواع تيزي، ما خير ما نحكيو عليه مرة اخرى. معناها الحاجة هذه. شكري الواع تيزي. شكري الواع تيزي، ما تنجمش معناها تقول شكون ياخذ. باهي. في l'axe خالد بن يحيى. خالد بن يحيى تذكر برشا اسمه. خالد بن يحيى، انا خاطر بابا يقول لي خالد بن يحيى احسن défenseur تخلق في تاريخ الترجي. و étranger؟ بالنسبة لي نحن يا بنانا. يا بنانا. يا بنانا عرسه، جا هز Champions League الراجل مشى سوشو. ما عرفش يمشي هذاك. سوشو. وبعدها هي. بعد ما الحقيقة ما كملش سبعات معناها يمشي. يا بنانا راهو جا في عام هز titre، رجع تا stabilité ال défense قوية برشا. oui، je valide. في الوسط. صعيبة تو، شده تكسيح تو. في الوسط خويا، في الوسط. خويا شو نقول لك حاجه، انت sérieux، ابدا لي بهذا ساعه. لحظة، يعني جايك غادي علاش؟ خاطر انت ذاك نتصور من الاول باش هذاك ساعة. حطه في الوسط. خلي لا لا، نحطه القدام. لا. ligne offensive عاد. لا لا خويا، حط طيب حط. في الوسط خويا، شكون في الوسط؟ شكون؟ كوليبالي، فوسيني كوليبالي. فوسيني كوليبالي. فوسيني كوليبالي بالنسبة لي انا مع هو معناها مبروك علينا en plus فوسيني. تاريخ. تاريخ كبير برشا معناها. étranger تونسي حسين الجابسي يعجبني هو، هيك عرفت هيك ال rage de vaincre وك الرجله وك عرفت فهمتني، يعجبني ال style هذاك انا كيف جاتوزو فهمت. حسين الجابسي القدام، قدام سايب هذا. يمشي يمشي. يوسف البلالي، مريولو هاكا. ولا مريولو يوسف خويا تاع مازنبي هذاك. بالنسبة لي انا يوسف احسن joueur دخل لتونس مش للترجي، احسن joueur دخل لتونس كامل. عشق مع يوسف البلالي، راني حتى كي خرج اكثر انسان يمكن قعد لي في قلبي يوسف البلالي. توا صعبت على روحك انت كي اخترت l'étranger، توا لازمك التونسي. تونسي. خاطر l'étranger موجودين الحقيقه. attaquant تونسي. attaquant. bon هما زوز بالنسبة لي انا. علي زيتوني معاك. وامين اللطيفي. امين. امين اللطيفي الضربة هي اللي وقفته، علي كمل. علي زيتوني. علي زيتوني. باهي سامي ولا عيا اي شكون تحب يجاوب له؟ شكون عنده réponse حاضر؟ انا عندي réponse. vas-y هاي نعطيك شوية وقت خمم. bien sûr gardien شكري وتيزي. متفاهم. défense براء الله يرحمه وينعمه. براء. وفور. حاجة. نجم تنجم. سينيه هذا اي اي. اخزر ما فماش espérantiste ولا مش في قلبه. ما تنجمش. ولا ما ودي ليه ما في بالكش انا فرحت كيما سميها. فهمت. ليه عادي عادي. مش نسيته باش نفهمك، عرفتك برشا اسامي تحس روحك c'est bon. نتكلم تو نغدر بالغدوه. والله غدوه لازمنا كل واحد يمشي وحده. صحيح. به milieu terrain كيف كيف كوليبالي. لا ساعود بلهاو شكون؟ وفول. وفول احسن من احسن les étrangers اللي دخلوا تونس بالنسبة لي انا زاد. في ال milieu فوسيني كوليبالي، ورغم اللي ربي يهديه ويسامحه على اللي عمله اسامة دراجي. oui ربي يهديه. ربي يهديه. في l'attaque ما نعاودش نسمي juste اللي سميتهم انت، باش نسمي يوسف مساكني تونسي زعما attaquant. اي و étranger خويا مايكل انا رامو. معك تاريخ مايكل من اقوى. اي اقوى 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 اقوى. وكهو خويا. ايوه سامي انا قاعد نصعب فيها على روحي، خليهم هما يجيبوا الوالد وانا نقعد نقرا، فهمتش علاش عاملها، فهمتش عاملها روحي. نسالوك انت انا تونس شد هنا في بلاصتك. عندك انت عندك. نقول متفاهمين gardienات طاهرين شكري وتيزيين هذوك في l'axe خويا برها ما نحكيوش عليه. متفاهمين. توغاي معنا تو في الوسط برجولية. اسمعني كيفاش تحب نعاودوا ما نجمش نحط زوز توانسة واحد. ليه؟ كنا ماذا بينا نعملوا كيفك. صعيبة صعيبة. باهي اسمع اش قلت له راهي صعيبة. نقول لك تونسي ناخذ غيلان برجولية. باهي oui ناخذ غيلان. صح غيلان نسلموا عليه بالله. غيلان صح عز الناس. ان شاء الله يكون لاباس خاطر سمعنا بيه ضرب. ان شاء الله لاباس خويا. ان شاء الله بلطف خويا. ربي معك. مسكين جاتو في l'équipe nationale صح. باهي قلنا غيلان و طبعا لازمني étranger. L'étranger في الوسط كولي. كولي فرانكو مشي لي l'attaque. ليه ليه يبدل لي شوية. ليه فرانكوم ليه فرانكوم خذ لي مخي يحكي بيه. فرانكوم بديت الاول صح عليك. شو نقول انا الاخر قعدت. قعدت تو معناها قدام. قدام étranger وتونسي. Étranger وتونسي قدام. كمال زعيم. Oui حلو. Milieu كمال زعيم. كفر المية نتاعو هو كان يلعب اكثر. فما gardien طلع ما شفتهاش كره دخلت. Gardien طلع ما حبيتهاش. سامحني. هشام بوشروين معناتها نذكر قبيلة ما نذكروش توا ما تجيش الحقيقة. من اعز. Sinon تنجم تجيب معناتها تنجم تحط انا معاك في رامو زاد باش نبعد. يعني لا لا انا باش نعاود، انا واحد من الناس باش نختار اللي نحبهم. Bien sûr. معناها مش على خاطر ما اخترتوهم باش نختار نعاود. Donc تيزيي وشكري متفاهمين فيهم، بلها الله يرحمه. يرحمه. وباش نزيد معاه افول. Donc صار هذا كيفك انت بلها وافول، خاطر افول الحقيقة ما جاش واحد اخر كيفه بالنسبة لي انا. Oui. في ال milieu باش نكمل مع كوليبالي كيف كيف، باش نكمل مع كوليبالي ودراجي. دراجي الحقيقة بالنسبة لي انا ما فماش كيفه في الكورة. ما ربي الراجل اللي خلقها مثل بالرسمي ما فماش. هذيك هي تعرف صوت. ما فماش واحد انا شفته توا في تونس والله، مش حتى كان في تونس حتى لبرا، راهو حتى كي خرج لبرا عمل Qualité نتاع الدراجي ما فماش. ما فماش touche de balle نتاعو. اسمع انا نتذكر فما match contre الاهلي ابو تريكه وجمعه الرجل باهتين فيه جبتوه هذا لاعب يغول برشا. ربي يهدي ربي يهدي ربي يهدي. القدام باش نختار مايكل. مايكل رغم اللي bienvenu نحب نسميه ما لا غالب يا خويا مايكل برشا. حبيت نسمي اونري ما لا غالب. مايكل يا اخي يفوتوا برشا. مايكل هو اسمع كان باش ياخذ اوليفيي سانتوس ماركوز تسمي لك ما عادش امشي معناها. مايكل علي زيتوني. انا واحد من الناس نجم نمشي زاد في الحمروني، اما العيادي ما تفرجتش فيه، مانيش في l'époque هذيك donc ما نعرفش. اما الحقيقة علي زيتوني تربيت عليه، هو من اللي بديت بيهم انا حبيت Espérance موجود علي زيتوني. انا من التيفي خويا l'époque. ومن التيفي زاد مبدع. ضربه به. Donc عملنا دوره، شفنا شوية historique، رجعنا شوية للتاريخ، خلينا نمشيو شوية للحاضر. نمشيو شوية للحاضر. اهلا وسهلا. الحاضر الحقيقة لازم نحكي توا شوية على الحاضر وعلى المستقبل اللي احنا عندنا توا plusieurs volets قاعدين نخدموا عليهم. نلعبوا على البطولة Champions League، coupe du monde des clubs، donc عندنا plusieurs volets نخدم نلعبوا عليهم. في ظل هذا الكل الوضعية حقيقة ماهيش ياسر مفرحة، ماهيش ياسر متهني. وماذا بيا نبداو نحكيو على l'actualité اللي موجودة توا، اللي هي changement تاع l'entraîneur. ريكي كامف خرج على روحه وجبنا الكنزاري. Donc باش نعمل tour de rôle هنا، احكي لي خويا، اعطيوني pour وكمش pour ومع الكنزاري والا لا، surtout في الوقت هذايا والوضعيه الراهنه. معناها est-ce que شنو هي رايك في التبديله هذه؟ pour ولا ماكش pour على الاقل؟ لا سامي، شنو هي رايك؟ والله يغزر لي bon، كنزاري عندنا معاه معناتها تاريخ. تاريخ. 12 سنة تالي ما اخر مرة شفت. اي، 12 سنه، صحيح. تحسن برشا. تحسن. تحسن. كيف نجيو نشوفوا احنا نلقاو bon اغزر effectif ك انت، شوف comparer par exemple وقت اللي شد بنزرت. نعم ولا؟ شوف شو عمل بها ووصلها finale coupe، شد البقلاوه سنة بطل الخريف. معناتها كان جا ما فما عوامل معناتها تاع ال recrutement وكل، نتصور راهي خير. Donc يعني انت pour؟ انا ما نقولكش راني contre. pour يعني انت pour تبديل ريكي كامف، هذا هو على الاقل. لا لا، مانيش pour. ماكش pour تبديل. مانيش pour. ولا كاين نفهم كاين. باهي، donc انت ما تحب، انت pour stabilité في الوقت هذا. خليه stable، فصحيح فما ياسر تبلبيز وكذا، اما باهي، donc سامي انت contre. تصلح. خويا، اجي نقول لك، انا باش نبداو انا pour و contre، puisque ما عنديش les coulisses علاش نحى ريكي كامف وش صار وش ما صارش، ما نجمش نكون 100% pour ولا contre. اما ça prouve اللي صار choix غلط déjà، انه ريكي كامف جا في الوقت هذاك من ال saison وخرج في الوقت هذا، صار un mauvais choix quel que soit شنو السبب. من بعد pour ولا contre، pour، خاطر كانزاري ولد l'Espérance، يعرف ال mentalité نتاع l'Espérance، تحسن برشا على قبل. ريجي كامف خدم خدمه، بالنسبة لي انا نحكي لك اللي ريتو، خدم خدمة باهيه، mais مانيش باش نوصلوا معاه. Donc pour ولا contre، بال résultat تجي، اما pour le moment معناها نتصور حاجة كتبديل توا، donc انت اي، حاجة باهيه لل groupe، لازم تصير الرجعة هذه. نقولوا احنا techniquement parlant، Espérance كل ما تبدل l'entraîneur تعمل حاجه، هذايا نجموش نتخالفوا عليه. كل ما نبدلوا، وما عندناش هكا risque نتاع نبدلوا l'entraîneur في وسط compétition. بدلنا في ال Champions League 2017 2018، مبدلين في ال quart de finale بعد l'aller بدلنا entraîneur، معناها بدلنا في des situations plus critiques que تو وتمشي معنا الحقيقه. وحاجه اخرى انه احنا ديما المد مسنسنا كونه كي بدل لك الاسم الجديد اللي باش تبني به جمعية جديدة يتبناه هو معاها. يعني الشعباني كي شد Espérance، راهو الشعباني ظهر بال Espérance. ماناش ياسر نخدموا مع ال confirmés احنا l'Espérance، que ce soit joueur ات que ce soit des entraîneurs. على فكرة كنزاري كان يراني في الشعباني. نحكي لك ماهوش confirmé، ما هزش، ما لعبش Champions League قبل. انا نحسه ولد فوزي البنزرتي. المدرسه. نفس المدرسة هذيك المدرسه. اما انا l'Espérance الحقيقة نتهنى عليها كي تبدل تبدل هكا في وسط الجماعه، في وسط ال saison، انا واحد من الناس ما تخوفنيش. والحاجة الاخرى اللي انا mais ال problème مش وسط ال saison، معناتها في وسط ال saison راك زوز بدلت. عادي، الاخرى ما تسمى، الاخرى اول saison، الاخرى اول saison. اما ال plus important في الموضوع بالنسبة لي انا كون رجعنا للمدرسة التونسيه، رانا ما ننجحوا كان مع المدرسة التونسية في التاريخ. مانيش pour معاك. انا نعطيك في رايي. في هذه pour. انا نعطيك في رايي. انا واحد من الناس نتهنى مع المدرسة التونسيه، مع entraîneur تونسي. المشكلة اللي ممكن السنة اكثر plus délicate، خاطر عندك des étrangers يحكيوا بالبرتغالي اللي هما من البرازيل، معناها ما صعيبة شويه. علاش هما نجحوا عامناول مع كاردوزو؟ خاطر نفس langage. اما سنة يمكن شي هذيك حاجة صعيبة شويه، اما pratiquement مريقل. معناها نتصور كنزاري عمل les preuves نتاعو عامناول، السنة بال effectif اللي عنده ان شاء الله يعمل حاجة سنه. الحقيقة الوقت restreint ياسر، معناها ما عندوش برشا وقت باش يعمل حاجه، ما ان شاء الله نشوفه بشوي بشوي، رغم اللي اول ماتش ليه هو ماتش en déplacement مع ميلودي. الحقيقة باش يتحطوا في فم المدفع. اكثر حاجة مخوفتني. اي. اكثر حاجة مخوفتني، تعرف؟ en déplacement. ان شاء الله فما كان الخير، نحن نتفائلوا، رانا مكشخين، ديما متفائلين معناها. باش نقفوا مع. لا لا، نحميو جمعيتنا ونكملوا معاها اللي نموتوا خويا، ما فماش معناها. اعطيني انت رايك اخويا، pour ولا contre تبديل؟ انا بالنسبة لي انا contre، اللي ما فماش stabilité في الترجي، فهمت؟ contre معناها كي stabilité معناتها ماشي مع entraîneur واحد، ماذا بين كم مع entraîneur واحد، mais كان فما مشاكل مع l'entraîneur هذاك وتتلز باش تبدل، OK. قالها من غير ما يقولها. pour مع روح جديد، روح بال joueur ات جديده، روح في ال parc جديده. حتى اليوم شفنا ال parc معناها بالفلامات وجمهور هبط وكل شيء، نحس في الترجي فما حاجه. وقت اللي اسمع، وقت اللي تتلم يد واحدة الناس الكل. رانا نوصلوا قدرة ربي. صحيح. وكا. نقص pression خويا ونقص شوية pression. قدرة ربي فما كان الخير وكا معناها. باهي، donc هذايا ان شاء الله l'Espérance سنة توصل في ال partie الاخرى، خاطر ديما احنا رانا في كل les 100 متر الاخرانيين غاديك وين حاشنا بها l'Espérance. ان شاء الله فما l'Espérance كان في الخير. في شهر مارس، في شهر افريل، غاديك وين حاشنا بال pic de forme نتاعنا. ان شاء الله نخلطوا لها تو. ديما début de saison ما حقيقة ماشي ياسر ياسر كان décisif، mais توا خاطر ال championnat نتاعي على الاخر. متفائل. اي championnat. بالنسبة لي انا كيفك، بالنسبة لي انا رايه ولازمكم تحترموه يرحم والديكم، ترجي championnat و finale Champions League، معناها انا احساسي يقول لي هكا. ان شاء الله من مش عم ناول. نحترموه، نحبوه راي. فهمتني؟ انا من عم ناول قلت ترجي عملت finale السنه، قلت ربي تعمل finale وحده في إن شاء ال Champions الله يا League. رب. اما في ال Coupe du Monde خويا ما نضمنلكش راني الحقيقه، فهمتني؟ تشيلسي وبالمير ودنيا. انا كنت تصويره برك، ريتها التصويره. ما يسالش. هذيك العيشة هي. كنت تشيلسي. خايف contre سان داونز. تو يرى في طرح سان داونز وراه في الجمهور كله لاباس. في الاصفر. لاباس لاباس. ها. شنو سؤالك؟ ما كنتش وين كنت في l'Afrique du Sud. يحكي على ال Coupe du Monde. لا لا، يعطيني لا بالحق. لا، Coupe du Monde مازال بكري عليها. مازال بكري. انا هكا نشوف كان باش نحكيو على انت نعمل tour de rôle على ال Coupe du Monde، اعطيني توا البطولة وال Champions League. بطولة Champions League خويا، بطولة مازالت معناتها un point d'écart معاك مستير من ال classe الاولى. كيفاش نرى فيها الحقيقة ما نعرفش، انا نعرف فما حاجة واحدة خويا، بابا ديما يقولها لي: انت ماك جمعية كبيرة تلعب على titre، يلعب على titre يربح اطراح. صحيح. واهم حاجة في هذا الكل كانوا مازال مصيرنا بيدينا، نربحوا طراحنا، نهزوا بطولتنا في الموضوع. صحيح. تحب تمك. مروحة. ان شاء الله ان شاء الله قلت ربي champion ان شاء الله. Champions League. ترجي دور. توا مازلت كنت غادي يعني. والله غادي والله ما نعرف. Champions League كاس حكينا فيه déjà وقت اللي خرجت القرعه، قلت لك راهي لعبه قويه، قلت لك راهو وقتها انت plus stable que توا، راهو ريت معناها ريت جمعتين تالي ولا هذاك علاش انت سالتني. كيفاش changeant. مازلنا ما نعرفوش، راهو تنجم عندك des blessures، راهو moral ك كيفاش وامورك كيفاش. هاو توا قربنا، عندنا presque قداش مازالونا؟ جمعتين، ثلاث جمعات. جمعتين جمعتين. حضر السيروم. déjà امورك. حضر السيروم تاعك وحضر بس تكونوا متفائلين معلش. لا لا، نحكي ان شاء الله. انتوا السيد هذا اللي يحكي هو كلهم متفائلين، نهار الطرح راهو متراش وجهه هكا، راهو توا اللهم صلي على النبي منور. لازم نصوروه نهبطوه. وكون متفائلين. وجهه صفار واحد. ما راهو ما تعقلوش العبد هذا، معناها يقولها وكا يكونوا متفائلين، هانا متفائلين. اي ما هو اسمعني، خلينا نعيشوا في الماتش، انا ديما نحب نعيش كل ماتش وماتش هو، معناها ما نحبش نسبق الاحداث وكا. نحكي شوية على ال Coupe du monde des clubs باش يصير توا في والله bientôt ça y est وصلنا له. خويا كالعادة déplacement ات وجمهور ترجي موجود. bientôt مازال في جوان. في بلاصتنا محطوطين خويا الحمد لله parmi les meilleures équipes معناها في العالم الكل. est-ce que طامعين في حاجة ان شاء الله ولا juste participation؟ معناها شنو رايك انت؟ est-ce que فما امل زعما؟ انا بالنسبه لي انا نربحوا. ان شاء الله مش هذه بركه، نمشي ان شاء الله نزيدوا نمشيو. اكثر حاجة مهمة بالنسبة لي انا هذايا نحسها كلي بداية ثورة جديدة في الترجي باش نعملوا حاجة لقدام، باش نوليو خير برشا، نوصلوا في ال niveau تاع القوه. كيفاش يقولوها هي؟ القوة مش كي توصل، القوة كي تقعد. صحيح، في ال niveau نتاع الهلال والنصر السعودي، باش ماذا بيا نوصل معناتها في ال niveau هذاك. ماديا الحمد لله فما فلوس داخله، الحمد لله ربي. لا لا، ما فلوس يا ولدي. لا لا، اسمع اسمع، هي راهو حتى ساعات تجيك الفلوس وما تعرفش تتصرف فيها. bien sûr، هي كيما قال لك comparer بالاهلي. كي تجيك الفلوس تعرف تتصرف فيها، لازم تعرف تحط، تعرف وين تحطها، تحطها في ستاد نتاعك، تحطها في joueur ات باهيين، تحطها في ال parc نتاعك، في ال centre formation، فهمتني؟ نزيدوا نحسنوا في جمعيتنا، نطلعوا اولاد صغار باهيين، هذه اهم حاجه. والعام الجاي ان شاء الله، فهمتني؟ انا بالنسبة لي ان شاء الله بعد 4 سنين نلقاو روحنا في Coupe du Monde. عندك quatre compétitions تاع Champions League، جيب منهم واحدة تلقى روحك. الانتر ترجي يا خويا. انا بالنسبة لي Coupe du monde clubs الحقيقة فرصه باش نطلعوا في ال palier، اما تقول لي طامع فيها ال compétition، ما طامع في qualification، طامع في حاجه، الحقيقة ماذا بيا لا، ماذا بيا ما نطمع في حتى شيء، نمشيو نجم نطمع في ماتش، مثلا ماتش الثالث ولا match، bon الثالث هو مع تشيلسي، اما نجم نطمع في الماتش الثاني، نلعب مع فلامينغو، نحاول نطر شي nul، نعمل شي حاجه، الماتش الثاني ذاك. نجموا نعملوا حاجة والله. نجموا بنما علينا راهو احلى تونس كلها ما عندناش مع الحسابات. لا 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 والله شو يدري ربحنا فرنسا خسرنا contre ترجي سيبنا عادي نربحوا تشيلسي. والله يحكيوا هكا قبل بجمعه 10 ايام تبدا تشم ريحه ال coupe du monde ويوليو يحسب. انا déjà انا هاني نحسب من توا. OK خلينا نمشي خويا. ماشي مش كنت في ماشي ديما مكشخين au vrai sens du mot مكشخين. ديما نضحك oui. ان شاء الله ديما مكشخين الحقيقة. لا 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 au vrai sens du mot نحكي ان شاء الله ديما مكشخين ان شاء الله ديما زاهين ان شاء الله. كلمة الختام شباب يعطيكم الصحة. الحقيقة قاعدة مزيانه décor merci عمر على ال décor merci l'équipe. ميرسي الاولاد زاد. احكينا بربي على هذا لوجو خويا من مازنبي هذا يا خويا. شنو تاريخه هذا؟ هذا يا خويا واحد يحب مازنبي نقش لوجو نتاع ال Espérance على حديده هذه فهمتني منقوش معناها يرحم والديه خويا فهمتني باش تفهم حب ترجي فات الحدود خويا فهمتني معناها عباد رب الرسمي تتفرج فيك تحس fierté كبيرة برشا معناها. الحمد لله انا نعمل الترجي. الختام يا خويا يعطيكم الصحة على اللمة. ما شاء الله يا خويا عرفتك يقول لك ان شاء الله ذي ان شاء الله ذي ان شاء الله سنيات هاي سامي لنا الروح والقلب لنا المخ والعقل لنا. كل واحد مخه في بلاصة يا خويا. صحيح عندك برشا يا انت هذه يا هاي ليه ما عادش انا مروح سي كملنا بها يا انت هذه. يلا سامي يلا vas-y هكا خويا شو نقول لك يعطيكم الصحة قاعدة مزيانة ديكور مزيان لما باهية فهمتني تحكي على حاجة تعيش بها ملي انت صغير مش خير من هكا معناتها هكا. الحمد لله الحمد لله من حسن إلى أحسن الحمد لله فهمتني. هذيك هي يقول لك حكاية معاك ما توفيش حكاية معاك ما توفيش. كنا يد واحدة. أهم حاجة خويا صحيت أهم حاجة خويا جمهور Espérance كالعادة رانا قويين مع بعضنا رانا خويا غالطة صحيحة إدارتنا وجمعيتنا مادام تكور ومادام في compétition رانا معاها. ان شاء الله ديما فرحانين ان شاء الله ديما ملمومين ان شاء الله ديما زاهين ومكشخين كيما حكينا. عمر خويا الغالي اعطيني كلمة محلاها لما خويا مرحبا بيك ديما ترجي ديما ترجي وكا هو خويا هذاك هو اللي نقوله انا ان شاء الله خويا سنة titre و Champions League تيتروات ان شاء الله. Champions League بالنسبة لي انا اكثر titre معناها راني نفرح به برشا اللي هو Champions League كيما قال رياض بنور خويا اللي يجي للترجي championnat حاجة عادية ال coupe حاجة عادية سلم على بعضنا طلب شعبي خويا Champions League ما تحكيليش فهمتني. مرحبا بكم خويا شباب. انا كلمة الختام حب اول حاجة ساعة نشكر الجمهور اللي قاعد تبع فينا الكل bon communauté نتاعنا فوتوي قاعدة تطلع بشوي بشوية les commentaires نتاعكم في الفيديوهات الكل كيما تعرفوا الوجوه نتاعنا مش fixe فما وجوه اخرى تخدم في l'Europe فما كل مرة عندنا اصحابنا تخدم مروان فاسي شباب الكل كل مرة يظهر منا واحد مجدي الجماعة الاخرين زاد وكذا donc علولو جمهور استاد عملنا émission كيما هكا توا مع استاد حبينا نبداو بها خاطر جمعيتنا باش نحضروا des émissions لل Club ايميسيونات لل Étoile donc voilà ان شاء الله Espérance سنة تنورنا ان شاء الله نكونوا max support معاكم انتم شباب ان شاء الله نكون عجبناكم ان شاء الله حلقة تعديت خفيفة نظيفة يعطيكم الصحة. للناس عاد الأولاد j'aime و subscribe تاك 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 تاك. يعطيكم الصحة مرحبا بكم ان شاء الله ديما منورين ان شاء الله خويا ان شاء الله ديما فرحانين ان شاء الله ديما. Squadra mitica, curva magica, ما نسلم فيك روحي حاميك فرحة كبيرة كي نحكي عليك نسبة ماضي رمشي بالليل سكنة في منامي دفن حياتي بخاطرك.